لو مش عاجباك سيبها. ليه بتقف في طوابيرها؟ ليه بتبقى اول واحد واقف في طابور التومين؟ ليه بتبقى اول واحد واقف في طابور العيش؟ ليه اول واحد بتبقى واقف في الطابور قدام الصراف في شركتك او في مصنعك عشان تاخد مرتبك؟ كل حاجه بالنسبه لك سودة، مفيش حاجه بيضه خالص. دايما ناقم على حياتك، ناقم على دنيتك، ناقم على كل اللي حواليك، ناقم على بلدك. قلت لك لو مش عاجباك سيبها. سيبها وامشي بعيد، شوف طريقك في حته تانية. بس احنا قاعدين فيها، قاعدين فيها وهنشتغل فيها. بلدي حلوه، بلدي وحشه، عجباني. هدانيني شغال على نفسي وعلى الناس لغايه ما نشيل الزباله وننضفها. هندانينا شغالين في المصانع وفي الشركات. هندانينا شغالين على اولادنا، على الاجيال اللي جايه، لغايه ما نخليها كويسه ونضيفه. دايما ناقم على الحياه. بلدي ما بتدينيش. هو انت اديتها؟ بلدي ما عملتليش حاجه. هو انت عملت لها حاجه؟ انت كل الحوار اللي بتعمله انك قاعد بتلطم زي الحريم، ناقم على كل حاجه. يا عم اشتغل، ابدا بنفسك، بلاكش دعوه بالناس. ابدا انت بنفسك في مكان عملك، ابدا في نفسك في مصنعك، ابدا بنفسك في الورشه في المصنع. كل واحد يبدا بنفسه. مش عاجباك ما تاخدش منها حاجه، ولو عاجباك اديها كل حاجه، هتديك كل حاجه. الظروف صعبه محدش يقدر ينكر، بس احنا ممكن نسهلها على نفسنا. خلي عندك طموح من جوه، خلي عندك طاقه نور ان هي هتبقى حلوه وهتبقى حلوه. حتى لو الدنيا ضلمه صدقني هتنور بكره، هتنور بتعبك وشقاك وعرقك، هتنور بمجهودك. يا ريت نشتغل.